السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في هذا الفيديو إن شاء الله راح نشوفوا l'organisation en chromosome c'est-à-dire la structure et l'infrastructure du chromosome. النقاط الأساسية اللي لازم نمر عليها أولا لازم نعرفوا نديروا الفرق ما بين كروموزوم كروماتين et كروماتيد، هذوما في ثلاثة. من بعد نروح نشوفوا لا كومبوزيسيون شيميك دي كروموزوم، معناتها مما يتكون كروماتين تاعنا والكروموزوم تاعنا. ثالثا راح نشوفوا سي كوا لي بروتين زيستون. ومن بعد نيوكليوزوم بوليزوم، لا ستركتور دو كروموزوم ميتافازيك اكدوا لي عليها هذه بوركوا ميتافازيك. تيب دو كروموزوم سيتادير سيلون لا مورفولوجي، يعني لا تاي و لاندكس سنتروميريك. عندنا بليزيور فورم او بيان بليزيور جروب دو كروموزوم ميتافازيك، راح نشوفوهم الأربعة بالتفصيل. Nombre de chromosomes, c'est-à-dire l'haploïde, diploïde, triploïde, c'est-à-dire la polyploïdie. Séquence caractéristique des chromosomes eucaryotes, راح نشوفوهم تاني. Composition de la le niveau de compaction de la chromatine، معناتها درجة التكثيف الكروماتين، يعني من كروماتين إلى كروموزوم. على بركة الله نبداو. دونك سي كوا لا كروماتين؟ باش تعرفوا بلي المادة الوراثية الموجودة في خلية، يعني في نواة الخلية، دائما تكون في حالة كروماتين، يعني لا فورم تاعها سو فورم دو كروماتين. شنو هو كروماتين؟ هو خيط كروماتيني متكون من ADN زائد بروتينات مختلفة، فوالا، وتكون غير مكثفة. دونك تكون يعني كيما نقولوا ان فيلامون انشوفوتري دون لو لون دو نوايو سيلولار. بون لا كروماتين هذا ماشي تكون الماده الوراثيه، لا فورم لا فورم ديكوندونسي نسميوها كروماتين. دونك ماشي تتكون برينسيبالمون دا دي ان اون 35% بلس دي بروتين. لي بروتين هذوك عندنا زوج انواع منهم، عندنا دي بروتين زيستون يكونوا بازيك حاملين لاشاره موجبه، دونك كونتيتي تاعهم تكون 35%، ودي بروتين نون زيستون سو فورم زاسيد، وتكون تركيبه تاع من 10 يدخل في تركيب لنا كروماتين من 10 الى 25%. اولا نجيو نشوفو سي كوا لي زيستون، لي بروتين زيستون. لي بروتين زيستون سو سون دي بروتين بازيك، لا بازيك parce que ils sont riches en arginine et lysine، يعني الأحماض الأمينية هذو يكونون تقريبا أكثر من 30% من البروتينات الهستونية هذو. دونك هذو ce qui lui permet porteuse de charge positive. دونك لهنا يكونوا حاملين للإشارة الموجبة. الإشارة الموجبة وين؟ او بي اش ايكال 7. ولي ديفيرون لهنا تيب دي زيستون دي بروتين زيستون عندنا 5 أنواع. النوع الأول هو H1 H2A H2B H3، والنوع الخامس هو H4. نجيو نشوفوا لهنا كيفاش يتلم الأ دي ان مع هاد لي بروتين زيستون. اول شيء قلنا الأ دي ان يحمل لهنا اشاره سالبه، لا اشاره سالبه باسكو لهنا بارابور لاسيد فوسفوريك. لاسيد فوسفوريك سي ان اسيد، دونك لهنا يحمل اشاره سالبه موان. ولي زيستون سو سون دي بروتين بازيك عندهم اشاره موجبه. الموجبه مع السالبه تكون كاين تجاذب بيناتهم وتشكل لنا رابطه ايونيه اللي هي اون ليزون ايونيك. هذيك هي اللي تسمح يعني بال ADN لهنا يلتف بالبروتينات الهستونيه هنا، وبذلك يشكل لنا لهنا ce qu'on appelle la chromatine. نجيو نشوفوا كروماتين وشنو هي. دونك الكروماتين اللي هو لا فورم دو ماتيريال جينيتيك. دونك عندنا كروماتين يتكون من نوعين. عندنا اول حاجه لو كروماتين et deuxièmement l'hétérochromatine. نبداو بلو كروماتين. لو كروماتين هذا on peut se représenter sous deux formes. La première forme دونك لهنا يكون عندنا فورم اكتيف من لو كروماتين، ولا دوزيام فورم هو فورم اناكتيف. بيان سور لو كروماتين هذا نقدروا نشوفه بوكو بليس في الانترفاز، يعني في المرحله البينيه، يعني قبل ما تدخل الخليه في الانقسام الخلوي، ويحتوي اكثر على مورثات كونتيان دي جين. نجيو نشوفوا النوعين من لو كروماتين، هو فورم اكتيف وفورم اناكتيف. لا فورم اكتيف هذه ترانسكريبسيونيل، يعني اتنت تقدر الانزيمات اللي هنا تسمح
تسمح بهذه لافورم الإنزيمات باش تقوم بعملية الاستنساخ لتقوم ببناء البروتينات وبناء الإنزيمات اللازمة التي تحتاجها الخلية والعضوية. أما لافورم inactive s'enroule en un solénoïde sous la contrainte d'une histone H1. Voilà, qui va relier deux nucléosomes consécutifs. Donc là, on va تشكلنا la forme solénoïde. Voilà, نروح l'autre type de chromatine اللي هو l'hétérochromatine. Bon, في l'hétérochromatine واش لازم تعرفوا؟ في l'hétérochromatine ثاني يتشكل لنا ثاني من دو تيب. عندنا hétérochromatine consécutive و l'hétérochromatine facultative. اول حاجه قبل ما نشوفوا وشني هو لازم نعرفوا وشني هو l'hétérochromatine. دونك هو كروماتين كوندونسي، يعني هنا تبدا عمليه التكثيف. C'est une structure très compactée d'ADN et de protéines qui correspond à la chromatine sous forme de fibres de solénoïdes reployées en superboule. On a le niveau 3e, la superboule, dans laquelle l'activité transcriptionnelle est faible, voire nulle. Donc là, l'axe, l'activité est. Voilà. بون في l'hétérochromatine واش لازم تعرفوا؟ كاين زوج انواع منه. عندنا l'hétérochromatine consécutive qui contient des gènes وفيهم يعني des séquences répétées نلقاهم beaucoup plus proches au centromère et télomère. وعندنا l'hétérochromatine facultative وين نقدروا نعتبروها هذيك هي وين فيها لي ريجيون كودونت، القطاع المشفره والقطاع الداله. فوالا لهنا نكبروا باش تشوفوا لا لوكاليزاسيون دو لا كروماتين. عندنا لهنا هذه الخليه وهنا راح نشوفوا النواة الخليه. داخل النواة الخليه اول شيء راح نشوفوه عندنا لونفلوب نيكليول النوويه. لو كروماتين راح نلقاوها دائما داخل الخليه، يعني في المنطقه الوسطى في لا زون سنترال هنا دو نوايو. وليتيروكروماتين راح نلقاوه في لو بيريفيريك دو noyau هنا، يعني devant membrane nucléaire. نروح نشوفوا دوكا c'est quoi le nucléosome. Donc le nucléosome c'est un ADN plus un octamère d'histone. وشني هما les octamères d'histone؟ عندنا 2H2A 2H2B 2H3 et 2H4، يعني عندنا 4 أزواج من الهيستونات، 4 أزواج من الهيستونات، يعني كل الهيستونات الخمسة اللي شفناها من قبل ما عدا هيستون H1 هذاك ما يدخلش في تركيب النيكليوزوم. دونك شفاو عليها النيكليوزوم سي لونيتي ستركتورال دو لا كروماتين باسكو كروماتين سي ان بولينيكليوزوم، متعدد النيكليوزومات مترابطة فيما بينها. نعاود لا دي ان بلس اوكتامير ديستون هما يشكلوا لنا لو نيكليوزوم. فوالا نجيو نشوفوا لهنا سي كوا نيكليوزوم. دونك هادو هما لوكتامير ديستون. عندنا H2A هنا ثاني H2A، H2B هنا تحته ثاني H2B، H3 تحته H3، H4. دونك عندنا 8 ملي زيستون، وهذو في 8 هما اللي يشكلوا لنا قلب النواة، يعني يشكلوا لنا لهنا لو كور ou bien le cœur de nucléosome. Voilà. ومن بعد قلنا هذو لوكتامير ديستون يدور عليهم يلتف عليهم 1.7 دورة من شريط الاديان، يعني الاديان لهنا الطول تاعو هو 146 بير دو باز، 146 بير دو باز يدوروا على هذا لوكتامير ديستون ويشكلوا لنا وشني هما يشكلوا لنا النيكليوزوم. بون هادو لي زيستون هادو الاوكتامير ديستون نسميهم لي زيستون دو لا بارتيكول كور. فوالا ويبقى لنا ليستون اش ان نسميوه استون انتر نيكليوزومال، يعني خارج النيكليوزوم. فوالا وكما قلنا ا دي ان بلس دي زيستون اللي هما اوكتامير ديستون يشكلوا لنا النيكليوزوم. فوالا الا دي ان لهنا يلتف قلنا 1.7 دوره على هاد لوكتامير ديستون. الطول تاع الA دي ان تاعنا هو يشكل لنا 146 بير دو باز دا دي ان. فوالا نجيو نشوفوا هذا النيكليوزوم الاول وهذا النيكليوزوم الثاني وهنا النيكليوزوم الثالث، بشرط لهنا يكون H1 وهنا
H1 وهنا H1. دونك هادو هما، ويربط ما بين النيكليوزوم والنيكليوزوم كاين ADN بيناتهم، ما بين نسميوه ADN لينكر. نيكليوزوم ADN لينكر. لهنا متعدد النيكليوزومات نسميوها بوليزوم، يعني نيكليوزوم الاول، نيكليوزوم الثاني، ونيكليوزوم الثالث. وقلنا باللي لينيتي ستركتورال دو لا كروماتين هي نيكليوزوم، يعني لا كروماتين تاعنا هي تتكون من عدد كبير من النيكليوزومات. وبالمناسبة لهنا يعني التشكل كما يتشكل لنا لهنا نيكليوزوم واحد، معناتها لهنا رانا دخلنا في لو بروميي نيفو دو كومباكسيون دو ماتيري دو لا كروماتين. فوالا نجيو نشوفو اكزاكتومون لي نيفو دو كومباكسيون دو لا كروماتين. عندنا 3 نيفو سي فو فولي بيان. نبداو برومييرمون كما تشوفو هنا، يعني عندنا ADN دوبل إليز، شريط لهنا تاع ADN لهنا سو فورم دوبل بران دوبل إليز. فوالا، ومن بعد هنا تبدا عملية التعقيد والتكثيف، نيفو دو كومباكسيون. أول شي دونك لهنا راح يتشكل لنا ما يسمى بالنيكليوزوم. النيكليوزوم هو الدرجة الأولى من التكثيف، لو برومي نيفو دو كومباكسيون دو لا كروماتين. وقلنا وشني هو نيكليوزوم، عندنا قلنا ADN الطول تاعو 146 بير دو باز، وعندنا اوكتامير ديستون. اوكتامير ديستون، لي زيستون رانا نشوفو حاملين لي إشارة موجبة، والADN يحمل إشارة سالبة تاع الأسيد فوسفوريك. دونك سو كي بيرمي دو إتابليغ دي ليزون إيونيك، يعني هناك روابط أيونية تسمح بارتباط الADN، شريط الADN مع هذه البروتينات الهستونية القاعدية. وهذا هو لو بريمي نيفو دو كومباكسيون دو لا كروماتين. فوالا، نروح لو دوزيام نيفو دو كومباكسيون دو لا كروماتين، هي لو فيبر دو سولينويد. لو فيبر دو سولينويد معناتها لهنا راح يتشكل لنا دي بوليزوم، يعني متعدد النيكليوزوم، نيكليوزوم الاول، نيكليوزوم الثاني، الثالث، الرابع، الخامس، السادس الى اخره. دونك لهنا تشكل لنا فيبر دو سولينويد. فوالا، تروازيام نيفو هي هذا لو فيبر يزيد يدخل يزيد يتكومباكتا. فوالا ويولي لنا حتى السوبر بول، سو كون ابل سي لو نيفو تروازيام، لا سوبر بول. ومن هذا بالتدريج حتى نصل لا فورم فينال اللي هي كروموزوم ميتافازيك. ساشون كو هنا باش تدخل الخلية وتقوم بهذه عملية التكثيف الADN لهنا، تكثيف الكروماتين لهنا، يعني بعد ما تخرج من المرحلة البينية اللي هي الانترفاز وتدخل في مرحلة الانقسام المتساوي اللي هي لاميتوز، يعني في البروفاز ثم وين تبدأ عملية تكثيف الكروماتين. من بعد نتحصلوا ابري لا بروفاز راح نتحصلوا على كروموزوم ميتافازيك. في لافاز ميتافاز نتحصلوا على هذا لا فورم كوندونسي دو ماتريال جينيتيك، واللي نسميوها كروموزوم ميتافازيك. ليه ميتافازيك؟ باسكو لا فورم هذه نوجدوها فقط في المرحلة الاستوائية، ميتافاز. فوالا، دونك لهنا في الكروموزوم ميتافازيك اول شيء واش لازم تعرفوا باللي الكروموزوم هذا فيه دو برا. عندنا لو بروميير برا اللي هو برا بي، ولو دوزيام برا هو لو برا كيو. دونك لهنا لو برا بي والله نقدروا في بعض الاحيان نسميوه لو برا كور، ولهنا لو برا كيو بعض الاحيان يكون سي لو برا لون. فوالا، وكاين بارتيكولاريتي سبيسيفيك شي لي كروموزوم زوكاريوت هما لي تيلومير، لي سيكونس ريبيتي هادو تي تي ا جي جي جي. هنا في لافان هنا لي تيلومير نلقاهم سو سون لي زيكستريميتي دي كروموزوم زوكاريوت، هذا هما لي تيلومير. فوالا، بيان سور عندنا لهنا سونترومير هذاك هو النقطة اللي تنفصل، المنطقة اللي تفصل يعني ما بين الكروماتيد الاولى والكروماتيد الثانيه. دونك لهنا هذا لو برومي كروماتيد والدوزيام كروماتيد، هادو في زوج نسميهم كروموزوم ميتافازيك افيك دو كروماتيد، يعني قبل ما ينفصلوا لهنا. دونك النقطه اللي تجمع بيناتهم هي في المنطقه هذه نسميوها سونترومير. دونك هذه ابوبري لا ستركتور سي فولي بيان دي كروموزوم ميتافازيك. نجيو نروحو دوكا لي ديفيرون جروب مورفولوجيك دي كروموزوم ميتافازيك.
selon bien sûr la taille, la forme et l'indice du centromère. Donc nous avons quatre groupes morphologiques du chromosome. Premièrement, نبداو بالchromosome métacentrique. هذا هو le premier groupe. Le chromosome métacentrique يعني راح نشوفوا لهنا وين نلقاو le bras P et le bras Q ont la même longueur. عندهم la même taille par rapport l'un à l'autre. هنا عندهم la même longueur. Voilà. نروح نشوفوا deuxième type de chromosome. عندنا chromosome submétacentrique وين يكون هنا le bras P أصغر من le bras Q. يعني la taille تاعو P تكون أصغر من le bras Q. Voilà. نروح نشوفوا le troisième type de chromosome métaphasique. عندنا chromosome acrocentrique. Donc chromosome acrocentrique لهنا راكم تلاحظوا باللي لو بغا بي هذا ينقص بزاف، لا طاي تاعو تنقص، وين توصل هذاك لو بغا نسميوه بتسميه اخرى هما لي ساتيليت. دونك في الكروموزوم هذا في لو بغا هذا واش نلقاو فيه دي جين ريسبونسابل دو لا سينتيز دو لايغان ريبوزوميك. فوالا. بيان سور كاين لو بغا كي. نروحو لو كاتريام تيب اللي هو كروموزوم تيلوسنتريك، وين لهنا راح نشوفوا باللي ما كانش يعني لابسونس توتال ني كاين ني ساتيليت ني بغا بي، مي سولمون دو سنترومير وين يكون هو ليكستريميتي تاع لو كروموزوم. فوالا، هادو هما الانواع الاربعه تاع الكروموزومات اللي عندنا. نجيو نشوفوا لا بارتيكولاريتي سبيسيفيك دي سيكونس كاركتيرستيك دي كروموزوم زوكاريوت. عندنا ثلاث يعني اشياء اساسيه. اول حاجه عندنا لي سيكونس سنتروميريك. لي سيكونس سنتروميريك هذو دونك لنا الرول تاعهم شنو؟ il attache l'ADN au fuseau métotique pendant la division cellulaire. deuxième caractéristique عندنا l'origine de réplication واللي هما لي سيت d'initiation de la réplication. تقدروا تشوفوا هذا بالتفصيل في لو كور وين درنا فيديو دو ريبليكاسيون de l'ADN. Troisièmement, عندنا les télomères. Les télomères هما les extrémités des chromosomes eucaryotes. هما des séquences répétées riches en couples C et G. Donc là, la séquence répétée كيما l'homme واش عندنا هاد لا سيكونس ريبيتي اللي هي تي تي ا جي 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 من 5 بريم فير 3 بريم، وعندها لو رول هي قلنا لا بروتيكسيون. دونك جو ان رول دون لا بروتيكسيون joue un rôle de protection des chromosomes contre le grignotage, c'est-à-dire يحميوا لنا الكروموزومات من الانزيمات التحليليه الموجوده في السيتوبلازم. فوالا، وان شاء الله يكون الفيديو هذا فاتكم، وفرص اخرى ان شاء الله فيديوهات قادمه. بالتوفيق.